بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة عالم الكمبيوتر في هذا الدرس الجديد، ومن خلاله أو لأول مرة في يوتيوب الوطن العربي تحميل ملف المركبات للعبة GTA V 4 الجزء الرابع، اللي ام الشخصية وحدة. طبعا بعض الاخوان يتلاعبون بالملف ويعني بعد يعانون من مشكلة اللعبة توقفت عن العمل، ولو يروحون يحذفون الملف من اللعبة وتشتغل اللعبة بس ماكو سيارات. طبعا هاي مشكلة كبيرة جدا، لان هي سيارات اهم شي باللعبة. طبعا هذا الملف هم من كم سيارة معدلة عليه. طبعا هذا الملف هو رابط التحميل مباشر سوف يكون اسفل الفيديو او من موقع الميديا فاير. طبعا رابط التحميل المباشر سوف هذا رابط التحميل المباشر، عفوا، هذا سوف تجد اسفل الفيديو. فقط تقوم بالضغط على رابط التحميل راح يحمل معك، ورابط الموقع الميديا فاير سوف تجده اسفل الفيديو. يعني اذا تحب تحمله مباشر واذا تحب تحمله من موقع الميديا فاير نفس الشيء التحميل. طبعا نقوم بتحميل الملف ونقوم بالضغط على ال enter، وهذا موقع الميديا فاير. طبعا فقط تقوم بالضغط على download راح يحمل معك. بعد التحميل راح يجيك على شكل هذا الملف او شكل قرص. تقوم انت فقط بالضغط على نسخ وتقوم بالذهاب الى موقع اللعبة، تقوم بالذهاب الى مجلد PC، ثم الى هنا، ثم تقوم بالضغط على لصق، وراح تجد السيارات كاملة وما راح يصير اي مشكلة معك. نرجو عمل like زائد مشاركة في قناة عالم الكمبيوتر. في امان الله.